شي بوز ما عمرني ما نقول عليه كلمة الخايب، واخا هو قال واحد الكلمة خايب والله ما عمرني ما نقول لا عليه لا، كلمة فنان خايب. كنتي غتبدا تدلس بلا تدليس في الكلام، لكن كنتي غدوز دوز. ما كندلش، كندوي نيشان. نحمدوا ربي ونشكروه. 700 درهم. نتوما مع امريكان عندكم oui، هذا هو الأول. عندكم طالع داك الشيء اللي salaire في امريكان تبارك الله. اما بوكاسعه والصابري انا بعدا نقدر نمشي للصبليون، حلمت براسي غنمشي للصبليون الشهر الجاي. انا واحد درهم انا. اما هما هنايا الدراري راك تما توفوت كرا مع امريكان ال serveur طالع. OK طوفو قلتي جريت عليه. لا طوفو لا خدام. لا لا طوفو بلاتي لا باش نمشيو بحاجة بحاجة، بنقطة بنقطة. طوفو خدام وطوفو عندي معاه contact IRL، عشيري IRL هذاك الدري. دريوش الله يعمرها دار طوفو. النقطة الثانية امشيو بحاجة بحاجة. شنو اخر عاوتاني قلتي اللي قلتيه؟ شكون هذا اللي بزاف. شكون هذا اللي قالت؟ هادشي صعب. انا ملي عيطت للبوكسعه قلت لي عافاك قول الصابري ما نبقاوش نتلاحوا الهضرة. صابري كعه صابري كطبش معاك، صابري كعه جا دار عليا واحد الساعتين ديال stream. الصراحة رضا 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 بلاتي بلاتي ولا ندير لك menottes بلاتي يا صاحبي. المشكل اللي طرا غنقول لك دابا نجيكم من الاخر. دابا انت نحيو الحساب الهضرة، هو تا هو مثلا شاف هو لاح الهضرة. لا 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 الهضرة. انا نقول لك اش وقع، هو لاح الهضرة نهار طرا ليه جلسه السون مع بوز. انا ما جيتش عند الياس والصابيري وبوز ملي كانوا في الديسكورد، انا اللي مكري الديسكورد، ما جيت احتراما للصابيري. اما تما راه بوز بغاني وكاتب ال disque في البداية عليا وما بغيتش نمشي احتراما ليه، وقلتها في stream قلت لهم الدراري ما غاديش نمشي حيت صابيري ما بغيتش نحطو في ذاك الموقف. هادشي كلشي في ال VOD صابيري. شوف نسولك دابا، انا حاول سمعني. انا بعدا فاش خرجت بعدا من فاش كنت نازل، فاش خرجت وسمعت quality manager ديال بوز هرب ليا وباغي نسولك. انا اشرح لك القضية ديال بوز مزيان ملي جبتها. كضحك انا نشرح القضية. لا والله تا بالشغف. شوف شي بوز ما عمرني ما نقول عليه كلمة الخايب، واخا هو قال واحد الكلمة خايب والله ما عمرني ما نقول عليه كلمة الخايب. جواد انا كنعرف من غير فنان، من غير 5 دقائق. انا شو دابا ربما التدويج، انا شفتو 5 دقائق كما هو شافني 5 دقائق، عطاني وقت وعطيته وقته 5 دقائق. فنان بوز فهمتي مع جواد. جيب فودكا، جيب فودكا صاحبي. جيب فودكا. كتعرفوا بوز، انا كنعرف جواد فنان. وشوف حقا قول لي واش هو باغي يولي streamer فيك؟ واش ولا ما غيكون غير احترام. انا عشيري. لا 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 اسمعني خلينا ندويو يدخلوا بجوجهم يحترموا بعض. لا لا فودكا دريوش، فودكا على حسابي، فودكا على حسابي دريوش. ما طراش هي اللعيبة تاعك من نهار ما عنده اللي طرا، لا طرا غنبومباردي والقحبه دمه ما عنده ما يطرا. دابا اسمعني ناحول، واش بوز واش بغى يستريمي في كيك وطرا شي مشكل؟ OK انا نشرح لكم كامل ال story دابا. كاين شي حوايج خصوصيات ما نقدرش نقولها. لا بعجاله قول لي، انا سولتك غير حدد لي. انا كنت مسافر للكناري، عيط لي بوز قال لي كنتسنى قال لي كنت هادشي كلشي في لا ما عندي ما ندير بداك الشيء، انا باغي نفهم غير التكتيك. عيط لي قال لي عافاك اخي نحول، راني كنتسنى ال réaction ديالك على ال interview مع فاروق. قلت لي انا راه مسافر، كنت عارف وما فاهم والو في الدنيا. قلت لي انا راه مسافر دابا، راه غنجي، راه مرحبا، راه هذيك على الراس والعين. ما رجعت ما بغيتش ندير réaction en stream، رياكتيت عليها راسي، عيطت ليه هضرنا انا وياه، دازت واحد 3 ايام وعيط لي قال لي عافاك اخي نحول بغيتك تماناجيني. Non بغيت بلا نكمل لك. قلت لي non انا راه ما كنعرف والو في الموسيقى، راه والو، راه الموسيقى الراب راه اكتشفت 3 شهور دابا ما كنعرف والو في الموسيقى at all. قال لي لا بغيتك تماناجيني شي حوايج اخرين. كيك على قبل كيك ما كان حتى مشكل. لا انا نقول لك ماناجيني راه بنادم ما فهمش الماناجين، كنيغوسي ليه، نيغوسيت ليه. لقيتهم حاقرين عليه بزاف ال négociation. هو شوف نقول لك واحد اللعيبة، هو ربما هو خرج شوية ال piste ما فهماش الفن. انا كنعتبر جواد فنان، الفن ما عندوش علاقة بالمال، والمال يدمر الفن. انا هذه الرسالة اللي باغي نوجهها لجواد. اما لا بغى يستريمي شي 3 شهور بغى يستريمي في كيك مرحبا به، اما هو راه كيبقى جواد. لا خلي انا نشرح لك streaming، انا نشرح لك streaming. كنكمل حيت الفنان ملي كيدير ديك الانطلاقة الصحيحة ما تخافش عليه. بوز يقدر يغبر 12 عام يرجع يدير لك track واعر. واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ انا ما بغيت زعما يكون هو باغي يستريمي هنا وانتم دايرين لي شي مشكل. حيت عارف لا انا نكمل لك كل شيء، انا نكمل لك كل شيء. قلت لي لا ما نقدرش نماناجيك، هاد 3 شهور عندي مهمة في حياتي ديال الرفيس هكذا. هذه الهضرة نيشان. ميسي كاس العالم 2000 الفلوس اللي كنضرب دابا خاي الياس راه تخلصي الانتريت كامل الحمد لله. ما نكونوا واقعيين فهمتي. راه ما كاينش غير streaming، راه كاين حوايج اخرين، راه بنادم كيسحب كلا streaming، راه كاين بروجيات في الحياة، راه الحمد لله عندي brevet. المهم قلت لي لا. ما غاديش نقدر. بقات السيمانه، وفي الاخر ما عرفتش. علاش درتي في الانستغرام راك manager ديالو؟ انا جا، لا، هو اللي دارني الاول، عاد درتو انا جيت. شو راه كنتي مخاصم معاه؟ ما تدويش بهاد. لا، ما مخاصمش معاه، ما مخاصمش معاه، والله ما مخاصم معاه، بالله. ملي قلت الناس الدراري. يا مرحبا بك. ملي قلت لي OK انا غادي قبلت ال managing، قلت لي، قال لي نسنيو contrat، نسنيو contrat pourcentage. قلت لي لا. بوز، هذاك بوز ماشي جواد. انا قلت لي لا، وهو عندي التاريخ. قلت لي لا، ما غنسنيو حتى contrat، ما بغيت لا pourcentage لا والو. ما كتقبلش بهذا العقل، ولكن كل شيء هو عندي، فهمت؟ هو انا كنتسناه هو يجي يهضر في ال privé، يهضر في، ما كرهتوش انا تعيط ليه. لا لا. ويجي، انا ما باغيش نعيط ليه. علاش؟ ما كندويوش بزاف. هو دابا انا عرفت ديك المرحلة اللي كندوي معاك فيها كنضرب في السقف، واش فهمتي؟ دابا نسى داكشي، هو ما بقاش باغي داكشي. انا كنت عارف وانا فهمت لي مخو. OK، في streaming ملي جا ال streaming. لا لا، لا، ما حاقد هو ما والو، انا ما دويتش معاك. لا لا، ما حاقدش والله ما حاقد، بالله والله ما. السلام عليكم. داكشي علاش داك ال live انا فاش كنتي انت ويا اخو الياس ما دويتش، انا ما حقدتش، خليت تيدوي وتيعبر. راه في ديال اخويا انا شعري راه كبر في الحبس اصاحبي، ثاني انا خارج ما فاهم والو، تبان ليا كي clash. كيفاش نقول لك انا راه لا بحالك، انا فاش كنت ماشي نخاف منه انايا، انا ساكت. على الدري خوك. لا، شوف شوف شوف، غنقول لك واحد القضية صابيري، انا بلاصتك كندير بحالك احتراما l'artiste، tout simplement. راه بزاف الناس ما تفهمش لهم. راه ماشي زعما خفت، لا ما بغيتش نجاوب، انا ما بغيتش. لا لا. لا، خارج ملي بوز دار في السطح. حيت انا كنت في واحد ال position تاع تقدر اي كلمة تخرج ماشي في السياق، كانت هادشي على هذيك، وما بيناش حنا داكشي، يكفينا مشاكل. اللهم نسكت، يجي فيا الدق اسيدي شي باس ما كاين، اللهم ما نهضرش وشي باس ما كاين، انا ما عنديش المشكل. خويا داناس. كم خويا الياس. كمل لك على streaming. ملي جا عندي قال لي بغيت نستريمي، قلت له مرحبا، غادي نشوف لك contrat وغنشوف لك احسن cachet. وفعلا شفت لي احسن cachet، احسن cachet of course من غير ديالك، احسن cachet شفت لي. من غير ديال الصابيري، من غير ديال الصابيري. لا. لا، من غير ديالك يا الياس، من غير ديالك. لا لا، الهضرة هادي شوف، ما تبداش دير لي داك الشيء ديال فهمتي. لا لا، واه شوف. شوف، لا حول. الارقام كيدويو، الارقام كيدويو الياس، الارقام تبارك الله، راه كتستريمي ب 50000، 60000. نحول نحول نحول، انا مريض. شوف، لكن انت غتبدا تدلس بلا تدليس في الكلام، لكن انت غدوز دوز. ما كندلش، كندوي نيشان. ما تدلش الهضره، فهمتي؟ دوي معاهم، انا خليني بعيد، انا هنا غير. OK، هو دابا بغيت اما اكثر مني، ماشي اكثر مني. وسولتيني نجاوبك بصراحة اخي. انا قلت لك ما تقولش لي négocier شحال يعطيو هو، 8000 درهم، 10000. المهم الحمد لله، المهم الحمد لله، عند شرحت ليه خاصو يدير، ما تستريميش ما كانش fibre optique. خديت ليه setup، خديت ليه الكرسي، كل شيء. خلص داكشي، هو اللي خلص داكشي. ماشي مهم اللي خلص. لا، هو اللي خلص داكشي، حيت ما تدويش بالالغاز، زعما شريت ليه، هو اللي خلص داكشي. لا، انا اللي خلص كلشي. ماشي مشكل، ماشي مشكل، الشتوى هادي والموسيقى واقفه. عادي عادي عادي. المهم داز هذاك الشيء، قلت ليه ما تستريميش الا بال fibre optique. ناض موالين الشيء كيتفرجوا، باغيين يشوفوا catégorie ديال les artistes واش غتعمر ولا لا، حيت راه روابا اخرين عاوتاني دابا واقفين ما قدروش يدخلوا على قبل المشكل اللي طرا. باش نشرح لكم اش واقع، ستريمه بلا fibre، stream كيتقطع. OK، 5000، 6000، good. غد ليه ستريمه بلا fibre. الغد ليه كنت نقول ليه ما تستريميش الا مع 9، ستريمه مع 4 الصباح. شوف. ستريم هو ربما قالها في تراكات وقال لك الفن ما عندوش استاذ. دابا باش انت مثلا غتجي انا دابا علاش ضد الفكرة دابا بحال الدراري كاينين الريضه حتى تقدر دير manager. انا باش ندوي زعما مع الدراري، زعما كنقول انا الفن بالنسبة لي انا ما عندوش شي واحد اللي يجي يقول لي دير live مع 9. انا نقدر ندير live ندوزا نفطر بالبيض، نقدر ندير live مع 10 الصباح، ما تجيش تتاثرني. انا الدولة ما قدرتش تاثرني، ماشي بالاداب، انا مأدب. ما معطياش كل شيء اخي الياس. لا، بالاداب، بالاداب، ماشي غتجي انت غتقول لي دير live مع 9، انا هذيك نلومك فيها. هذا ماشي هو ال manager، وهذا الشيء انا علاش ضد الفكرة ديال ال manager، ما كيضيف والو، ما كيدير والو. الا كانت شي collab كبيره، شي اشارة ديال بيبسي مع محمد صلاح، ولا شي مشي لدبي، ولا شي مشي للسعوديه، راه هذوك الناس غيبغيوك، غيدوي معاك من الفوق. ما تسناش تيجي manager. اش كيدير ال manager؟ شنو الدور ديالو؟ شنو دوره؟ غيجيب لك collab. انا نقول لك. لا بغاوك يجيو يدويو معاك في OK، انا نعطيك des exemples. انا نعطيك ال collab ديال المغرب، ال collab ديال المغرب ابصحه. انا نعطيك des exemples. وبنادم يشوف الفوق، لا كاين شي بيبسي، لا كاين شي حاجة في السعوديه، لا كاين. اما هادشي ديال السياش وهادشي ديال الوان هادي وهادشي ديال لا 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 لا. شوف الحقيقة اخي الياس هما روابا حاقرين عليهم في المغرب لواحد الدرجة ما تقدرش تصور. ولا الدراري ما عندهمش اصاحبي. ما فين كان انا الدور ديالي، تما فين كان انا الدور ديالي ملي شديت هذوك اللي كيهضروا بالفرنساويه عند راسهم معويقين وحاقرين عليهم في ال contrat، ولقيته هو ما قاريش ال contrat ديالو، شديت هذيك ال contrat فليتها ومشيت خديت لهم واحد الطرف وعطيته ليه. شحال؟ ما نقدرش، راه قال هو 60 مليون. 60 مليون راه تبارك الله خويا، راك كتعدي 60 مليون. والله ما نزيد الدقة هنا نشف على هاد. وقول لي شحال عندي فيها ال pourcentage؟ شحال؟ zéro. ومزيان انت صافي خلصك الله. ايوا هادشي ما كيتقالش، ولكن بنادم راه كيرجعك ولد القحبه اخي الياس. لا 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 ماشي مشكل، كنعتذروا ماشي مشكل، ماشي مشكل، الله يسر عليك. راه بنادم كيرجعك ريلي ولد القحبه، ماشي مشكل. لا لا شوف جواد ولد الناس، شوف انا لا ماشي هو، راه ماشي هو، ماشي هو. راه تما فين قلت لهم انا راه ماشي manager عشيرو. علاش انا خويا نكذب؟ شوف ما عندي مع pourcentage لا contrat لا والو. غادي نغرد شوية خارج السرب. انا بانت لي هنا زندت، بان لي غنخوي خويا غنمشي الصبليون برشلونة. هنا زندت وليتو كدويو ب60 وكدويو ب70، وحنا باغيين ننظموا كاس العالم وخاصنا نوقفوا مع بلادنا. اذا راه خاص الضريبة تخلص بانا. خلصات. انا كنخلص 35، انا كنخلص 35%. خلصات قبل من البداية ديال العام. بلادنا عاطينا الامان لاي مواطن في العالم كيحلم به. المخزن حامينا، ال gendarmes تبارك الله، نخلصوا نعاونوا بلادنا. انا راه تبومباردات تيتانيك تقلب لي، انا راه واقيلا غنمشي لماربيا ولا غنمشي لبرشلونة وغنكمل stream من تما. اما هنا راه بانت لي وليتو كدويو بهاد الملايين. انا كنشد 8500 درهم، انا هادشي عمرني ما شفتو. حتى قلتي دابا شي واحد كيرابي شد 60 مليون، خويا راه ما فهمت والو. انا اقسم بالله. لا دابا الياس كونطراوات ديال les EP باش الناس يفهموا. دابا ال label ملي كيجي كيسني معاك على projet، كيعطيك واحد قده وقده. هذاك ال projet كتاخذو بحال كريدي، كتخرج ال projet ديالك، كيبداو يضربوا الارقام، هذوك الارقام كيبداو يعمروا الكريدي ديالك. ما حدك ما رديتيش هذوك الفلوس ديال الدفعة اللي عطاك ال label، كيبقى يتسالك ال label الدفعة الاولى. فهمتي؟ دابا راه كيعطيك كريدي، راه ما كيعطيكش فلوس هكاك مخلصك في projet، كيعطيك كريدي. مثلا عطاك 60 مليون، ما حد الارقام باقي ما ضربتيش الارقام ديال ال projet اللي خرجتي، كيبقى يتسالك. صافي بقيتي واحد تما. شحال من rappeur ما كيخرجش. انا نحول نقول لك واحد اللعيبة دابا شوية خارجه على الصندوق. انا كيبقاو فيا دراري اللي كيقراو، كيمشي كيشد ال bac la fac، كيمشي يتكرفاس، كيقرا، في الاخر كيخدم بواحد 7000 درهم ولا 4000 درهم، وكتجي كتشوف هنا هاد الارقام وكتشوف كذا، كتقول زعما بعض المرات كتقول الحياة غير عادلة. بالرجل صح. Of course متفق معاك. انا كنأنب ضميري، نقول علاش انا بالضبط، علاش انا دابا ما قرايتش وما درتش وكذا، وواحد اخر مكرفاس وواحد gendarme خدام، كل واحد وحياته. صراحة انا كنت الله يكون في العوان. انا الحمد لله هادشي اللي في انا مكسوف من حالي، فهمتي؟ ماشي الدراري. انا كان فودكا صيفط لي message جاوبته وما بقاش جاوبني، فهمتي؟ بلا ما بقى تسباميني. المهم donc قول لي يا اخي صابر الا كان شي مشكل نقول لك انا ما عنديش معك مشكلة، والله ما عندي مشكل واحد بغيتك تجاوبني عليه وجاوبني عليه بصراحة. والله تنجاوبك بصراحة والله. صابر دابا بوز واحد داير واحد ال live، حيت انا بوز، انا كون كان شي واحد بلاصتي فهداك الشيء اللي بدا تيجي انا عيق عليا، انا احترمت، ولكن بوز باقي ينقز معايا ما باقيش غادي نحترم ويكون كيما بيكون، حيت انا عيق عليا، فهمتي؟ من حقك تيدور تيبان ليه الصابيره بحال شي حلم بيا انا، فهمتي؟ ماشي مشكل. كان واحد النهار غادي في واحد ال live في الطوموبيل ياك، ويبدا شي يسمي هذاك تما اللي بدا عايرني فيه حتى انا وعير الدراري ديالك كاملين، بانه راه تيهضروا في الياس وبانه تيهضر. انا ما كرهتوش يجي هو هنا ونهضروا face to face. لا انا ما نتفاهمش معاه، انا ما شو الصابيري حبذا لو مزيان. شوف يا الهضرة en face c'est mieux رجوله. باش حبذا لو واخا ناس باش يتنفس، اش حبذا لو قال ولا فك وما فعل وما زال. حنا والله راه احسن الواحد تهضر معاه en face، بعد مرات يكون مشكل قد هكا لا كان فهمتي بنادم ما كاينش كيكبر. هو جبنا بوز، فهمني يا صاحبي، جبنا بوز l'appel باش دير فيديو شاهد بوز مع streamers. اش من ندير فيديو؟ شك دور شي فيا what the fuck مرات اخويا دانا صاحبي، انا دور شي فيا صاحبي. دابا الصابيري تا دابا صبك كون قلنا كنجيبو سمول فيكس ولا طوطو كون راه مرحبا. ومني قلنا لك نجيبو بوز، واش ما كرك معنا؟ ولا كون قلنا لك طوطو، كون قلنا لك طوطو، كون راك بديتي تقول جيبو. والله ديك انا راجع عندي ديس، انا نضرب في السقف، جا عندي 5 دقائق والدوزه ما جا عندي حتى واحد. انا كيتلاقاو معايا الاداب، سولهم. انا ماشي غادي يجي جواد مرحبا بهم، حنا باغيين نصالحوكم اخويا احمد. انا ما عنديش مشكل مع جواد، انا ما عنديش مشكل معاه. انا واحد الكلمة نقولها لك ونقولها لمراكش كاملة وبوقصعه، انا باغي نصالحكم اخويا احمد. انا ما عنديش مشكل اخويا. ماشي انت تقول دا ناس قال لك يجي، قلتي لي لا باغي دير بلا ناس راه معانا دا ناس. لا كل من اخوك دا ناس راه اخوك احمد، ماشي انا الله يحفظك دا ناس انت معاك زعما الله يحفظك، زعما انا راه حاميت عليك. لا راه سوء تفاهم، يجي بوز يجي تا هو يدوي. لا ما قلت لك انا والو الياس، زعما عادي فهمتي. انا شوف الياس، انا نقول لك point de vue ديالي، انا نسمع اشرح لك اخا الياس. انا بالنسبة لي بعض المرات يكون مشكل صغير الا كان en face كيكون فهمتي ساهل انك تحلو، ماشي دابا انا غنبقى نهضر وغتمشي الهضرة غتاول كل واحد كيفاش كيأولها من جهته ومن بعد كتوصل بجهة اخرى. فهمني يا صاحبي كندوي. والله ما كاين شي حاجة. شي احمد راه بوهالي، راه مراكشي، راه حنا كنعرفوا الناس. هادشي اللي كاين اصاحبي، انا ما قلتش شي حاجة تلعب. راه غير هو دابا كان بارك معاه خوه والاخر قال شي حاجة وهذا ما موجدش، وانا فهمت situation. دابا جواد تا هو ضرب في السقف مني ولا داير ناحو ال manager، ومني ولا كيقول لي شوف لي كيك. انا شوف، انا كنشوف بنادم من الفوق. الياس واش حقرني؟ بلاتي بلاتي بلاتي، انت كتقولها بواحد الطريقة استهزائيه. واش حقرني دابا انا مني واش عرفني شنو ندوز في حياتي؟ من غير streaming. ما كندويش على ناحول كالشخص، كندوي على السن. هو راه كناحول كالشخص هو اللي manager، الدكتور هو اللي manager. ما فهمتيش دابا انا ملي خرجت من السجن ملي جبت شي من الورقة وانا نقول او السلبن، ما قلتش ناحول وفهم. ايوا السلبن عارف les contrats اللي كي négocier في حياته بان ما يجي streaming. تخيلت الشخصية فهمني، تخيلت الشخصية ديال السلبن، انا ما قلتش ناحول. لا ماشي شخصية ديال اللبن ولكن واعر. شوف بغينا جواد يجي اخويا ناحول تمول العقل، الله يحفظك راك حبيبنا. بغينا باش انا والله انا العكس، انا كعشيري واخا يغلط معايا، شوفها باش تعرف راه واخا يغلط معايا غيبقى عشيري ويجي فودكا تا هو ويتصالح مع احمد. واش كيحال باش تعرف بنادم، واش بنادم غيشد واحد هكا ديال الزوين ومرة واحدة طرات خايبة وعقل على الخايب، واش تسطيت راني 42 عام اخي الياس. ضد الفكرة ناديه ديال ذاك ال plan ديال واحد كتبقى ديما معاه مزيان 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 كيعقل لك على الخايبة. هذاك كندوز اللي المرة الاولى، المرة الثانية نعاود نديرها معاه فوف كندخلو عندي فهمتي، كن réclamer ه. يا الياس ملي كتقبل شي واحد كيولي عشيري كتقبلو بعيوبه سالينا. شوف كلمة ديال عشيري ما كايناش، كاين شي حاجة ديال si عشيري، كاين شي حاجة ديال العزلة، هو في العزلة ولكن عشيري ونقابلو هكا. انا نقول لك ماشي عليه هو، الحياة كاملة ما فيهاش اصدقاء، فيها العزلة، كل واحد اخويا. لا كاين شي واحد كاد تما في اوروبا تما امريكان عندكم هادشي légal، يبرم لك شي plan. واحد القضية اخويا الياس، شوف باش نقول واحد القضية، شي فاش طرا شي حاجة في ال live قسما بالله تنطفي هذا المشخوف ولا هذا الصندوق، هذا مشى ما باقيش تنعقل على هذا الشيء هذا والله العظيم. ما عندي اش نبقى دابا شي حاجة في الانترنت ندخل انا الواقع، راه ما كاين والو اصاحبي. نقدر نتعصب ونبان لك معصب في ال live وكذا، ولكن هذاك الشيء تيكون هنايا نخرج عادي، راه ما كاين والو. هاد اللعيبة سولها هو ياسين. شوف نقول الصراحة، شوف نقول الصراحة، هاد اللعيبة فيه واش هضرنا على هادشي ولا t'activa وبدا تيدوي تيهضر. لا une fois تيخرج شي ناس قلت لها يوتيوب دوز انا وياه ما اكثر منا، وحنا باقي تهضر مع خويا. وانا بديت ال live قلت لهم انا داكشي طرا. تدخل اخويا شي سؤال اخويا رضا، ما شوف هو عارف كون كان شي حاجة كنت نتكلم. شي سؤال اخويا رضا الله يحفظك، شي سؤال. انا ما خلينا هذا سؤال ذكي. قال لك صابري، قال لك رضا فودكا راه هو غيجي دابا ناحول، قال لك رضا عيط الفودكا باش يجي. سؤال ما عنديش مشكل. سؤال كذا رضا بالرجل او قيتو دايزه الدراري صراحة. راه داكشي قال لك ياسين الصباح اخويا مشينا فطر راه ما حتى واحد ماشي دوا، كنا تندويو على شوف واش كاين اللي ما كي détacha ش من الانترنت من الواقع بالرجل، كاين اللي كيبقى يخلط. نقول لك اخويا عجيب ما كاين حتى مشكل. نقول لك واحد اللعيبة، واحد الفيلسوف ياباني نيتشو اخر حاجة غيكتبها قبل ما يموت، كتب في الورقة: الحياة، كتبها باليابانيه انا نترجمها لكم. كتب الحياة او عيط له. كتب الحياة عبارة على رمشه عين، كترمش كتموت. اذا ما نعيشوهاش بحقد ونعيشوها بغل ونعيشوها بهذا ما نتصالحش معاه ونعيشوها. شوف غنتصالح، ولكن ماشي غتفيق الصباح تصيفط لي صباح خير جمعه مباركة. ما كملتيش السؤال اخي صابر على اليوم هادشي كله لا واش نجاوبوه باش كانت شي حاجة يفهمها. ما كملتيش السؤال على صابر. اما هنا لا نبقاو هنا. خليك كمل لي السؤال على بوز. دابا السؤال شوف دابا نسى بوز. انا ما عنديش مشكل مع بوز. انايا راه ذاك النهار فاش دوا قلت لك شوف شي منين دوا هكاك وانا سكت ما دويتش، راه تيبين لي بزاف الاجوبة بان كون كان شي واحد بلاصتو انا عارف كيفاش غادي ندوي. انا سكت، يعني هو يفهم راسو بانه شوف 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 خويا الياس ماشي احترام هذاك فاش يسكت بنادم راه ماشي ضعف، راه peut-être احترام. صابري حنا فاهمين شوف صابري حنا فاهمين les techniques، حنا فاهمين les techniques ديال streaming. صابري نقول لك واحد الكلمة، تا هو ما بيكاش فهمتي، تا هو حلو فهمتي، ما بيكاش وماشي شي حاجة فهمتي. ما انا شادني هكا اخويا احمد، ما بيكاش، هو ما بيكاش وماشي شي حاجة، غا بغى باش يدخل الكيك وكذا ومرحبا به، راه ماشي شي حاجة اللي عادي، راه اي واحد يتمنى يدخل يستريم. شي كيك تا هو دارها غير فترة الدراري، راه ماشي دارها باش يستريمي ديما ولا شي حاجة، راه دارها حنا نيتو فترة، راه فترة وغادي دارها. لا هو دارها فترة، هو راه عنده projet، راه عنده البوم جاي، راه دابا خصو يدخل في العزلة ديالو باش يوجد الالبوم. جواد فنان اصاحبي، جواد فنان، راه تابعو البوم كيقول الخلا، هو فنان، هو ما بتخافش عليه من ديك الناحية. ولا لا هو الصابر راه واخا يكون مخاصم معاه راه كيتمزك ليه، راه fan ديالو فهمتي، كيتمزك ليه فهمتي. غير بعض المرات المغربي مغربي، المغربي ديما مني كطيح مع الدص كيحقراك وكيكون مقلب بلاصتو باغي يزعل. وهاد اللعيبة غادي نكونفيرميها بالرجوله، بوز مع كيلوح كتلقى الصابيري هو الاول واقف قدام الفيديو تيبغى يتصنت بالرجوله. حتى المغربي كذا هو غريزة الانسان، وكا ملي شي واحد كتشوفو بعيد وكيجي يبرك معاك وكتبرك معاه بشخصيتك كتزعم عليه وكيولي يبان لك والو، ولكن هو راه فنان بعيد فهمتي، ما كيبقى فنان ومرحبا به الا بغى يجي. واسمعني خويا ناحول واحد اللعيبة باغي نقولها لك، انا الناس راه كيتصاحبوني زعما هنا في كيك، زعما داير فيها هذيك اللعيبة ديال الترك في بيراميدز. كتعرف الترك؟ لا الترك هو اللي مكلف بهادشي ديال الرياضة في السعودية، وكان شاد بيراميدز في مصر، يدير اي حاجة في بيراميدز. هما الناس كيصاحبوني انا الترك في بيراميدز. قول لهم بانني انا راه كيدوي معايا المدير ديال كيك مرة وكيدخل مترجم من استراليا مغربي، وكندوي معاه مرة من الجمعة للجمعة ورا الوقفة شي حاجة باش نجي شي واحد نقول لي لا هذا ما يستريميش، هذا ما يديرش، هذا ما يديرش، حنطلع واحد. ما كاينش اللي كيدير هذا الياس، ما كاينش اللي كيدير هذا. نديرها قلت لك حنت جا واحد الدري ودابا انت قلت لي ما كديرهاش كديرها. لا زعما غير الضرورة، لا كانت الوتيره دايرة وبغات الضرورة وبغات دير حق الفيتو، زعما لا بغاو نطبقوا حق الفيتو ونحطوا لهم السلاح حدا البحر. لا انت ما كتوقعش في رزق بنادم، هادشي اللي كنوضح لك، ولكن انا غادي معاك في القطاع. قلت لك واحد الدري الربيب ما عاد في كازا قال لك انا ما كنخليش يستريمي في كيك، انا بعيد على هادشي. انا راه شوف راه طورطه مصاوبينه جات ولا رزقوا. انا هز معلقه كبيرة، وانتم صغار. مغرف. المهم ماشي مشكل، وكنضرب معاكم. اما انا باش نجي شي واحد ندفعو كنقول لي ما تاكلش من الطورطه ولا لا، ما تربيتش هكا اخويا. هو رضا هو اخويا، رضا هو رضا. نقول لكم واحد الحاجة، انا نقول لكم واحد الحاجة ما عمري قلتها. بلاتي نقول لكم واحد الحاجة، انا 3 سنين كنعرفت الياس، انا وياه يوتيوب راه كاينين شاهدين، ما عمري هضرت انا وياه. هي السبان يا القصور يا ولد القيا، ما عندناش علاقة. واه وتخيل معايا والنهار الليل كامل بوم السبان روينه ما تنتحاملوش، ويكتب لك صباح الخير واش فطرتي واش دازت. تخيل معايا ما عمري هضرت معاه 3 سنين انا وياه ما تنعرفو ما تعرفني، هي بديك الوقيته ديال المدابزه تابزنا وكذا صافي بقات هكاك. نهار خرج مسكين اول نهار فين عشيري اليوم يسي راك خويا عمرك كاين بلاتي انا تنكمل راك خويا صح والله حتى نسمع يلا تنكمل بالله. قال لي عشيري اليوم يسي وانا نجاوبو ويصوني ليا من بعدها après stream ويقول لي واش بعتي ال matériel ولا باقي عندك؟ قلت لي باقي عندي، تيسحب لي بعتو. ويقول لي اش تتخور مع كرك، اجي صاحبي تستريمي معانا خلقه معانا، هي عندك الهيت شد اش بقى تدور الزناقي وكذا. الله يرزيني هو اللي جابني، انا ما كاين صافي خليت هادشي سمعت فيه ومشيت صافي. دغيا ساليتي، بغيتي توقف وقفتي. لا لا. قريب لا. لا دابا. لا، حيت الحياة ولا حيت الحياة دايزه بسرعه. لا ما فهمتيش دابا انت قريب، لسانك قريب، فهمتي، فمك قريب، لسانك قريب، مخك قريب، دغيا بغيتي تحبس حبستي. لا راه شوف خويا رضا، نهار كبير ومرحبا بك اصاحبي. جيتي يا ريب، شوف جيتي يا ريب في فائلتي 200 راه كاين ما يدار. اش تخرج دير في الزنقه؟ البرد دابا يطيرك البرد في الرباط، يلوحك للثلاجه ما يجيبك. فرس مع راسك ولعب Ultimate Team وشري ريبيري. انا اليوم راه شريت ريبيري في Ultimate Team، راه غندخل غنلعب بريبيري. ايوا اخويا احمد، انا معاكم الدراري، انا نتصل. شوف اش بالك في هذه الوتيره؟ شوف انا خويا قسما بالله ما تنبيش زعما ندوز بانه انا هو الشرير. انا قسما بالله القلب الابيض، ما عندي مشكل مع حتى شي واحد. عندي شوف 8% ديال سعيد النصيري وبخير وعايش وقاد الغرض ولا لا. يلا انا شوف مرحبا بالجميع. وشوف كون كنت انا ولد الحرام ولا خايب راه ما نبقاش مستريمي وغادي تبان ليا في وجهي وتبان ليا في الافعال تاعي وكذا. انا راه اي خالقه، ما عندي المشكل مع حتى شي واحد، واللي بغى يجي راه مرحبا به. وما عندناش اخويا المشكل. صبري باش بوز اخويا الحول، انا راه ما عنديش معاه المشكل. وراه انت ذاك النهار فاش قلتي سكت، راه هذا كيبين لك على دليل انه انا ذاك السيد تنحترمو وغنبقى تنحترمو بغض النظر على الموسيقى، بغض النظر على شحال من حاجه. انا تنشوف بزاف اللعيبات وما نخسرش. مثلا انا باش نقول واحد واه انت واعر زمتي على قبل بزاف اللعيبات، كنت نحط ال réaction ديالو ما تيقول لي والو. كنت بعض المرات كاع تنبدا تنطلع عليه ما تيقول لي والو، عييت ما نقول ما تيقول لي والو. داخل في اطار ال réaction هذاك الشيء، هو قابل هذاك الشيء ماشي abonna ليا مثلا في يوتيوب، تابونيت ليه حتى انا، فهمتي. انا هو تيجي الموسيقى كما هو مثلا تيجي الموسيقى انا اللي ما نقدرش نديرها fan ديالو، حتى هو راه جا دار stream وشاف شحال صعيب، وراه شاف الدراري شحال تيعانيو واللعيبات وكذا. يعني حتى هو راه ممكن يكون fan ديال واحد من الدراري تيستريمي، وزعما راه ما يمكنش تكون واعر في كاع les domaines. ضروري راه الناس ما فاهمينش ان راه ملي كتبقى بارك every day 8 السوايع صعيبه. غير باش نقول لك واحد الحاجه، دابا اي حاجه، اي شخص عنده جمهور كيتسمى فنان، فهمتوا الفكره؟ كما قال لك دابا احمد، هذا الموضوع اللي دوا فيه راه زوين ديال هو كيبقى ما يقدرش يدير. حاول ديما تقول انا كندير موسيقى، راه ماشي obligé ندير موسيقى، انا راه فنان، الله اللي عطاني هذا الشيء، خلي الطبيعه تحكم، الموسيقى غتخرج. واش فهمتي اش بغيت نقول لك احمد؟ ما تقولش هذا الشيء صعيب، لا هذا الشيء متعه. اللي صعيب راه هو اللي هاز اخويا واللي مخدام واللي هذا الشيء خليك تمتع. حيت اللي شكون اللي كيبدع في كره القدم مثلا، كلشي كيفهم كره القدم، اللي كيبدع في كره القدم هو اللي كيتمتع. بحال مثلا لقمان دابا شريته في Ultimate Team كيتمتع. الفن ما خصكش تقول راه خصني ندخل منه فلوس، راه خصني ندير منه، لا تمتع، خلي داكشي غيجي مع الوقت. المهم حتى هو تمتع باش تعطي له maximum في داك المجال اللي انت فيه. زعما هذه هضره نقيه بالرجوع. اي حاجه كديرها شوف هي en général في اي خدمه، فهمتي، في اي خدمه donc انت كدير داكشي فهمتي بحب، راه غادي تعطي فيه. هادشي اللي كاين زعما، هادي راه باينه، كتعطي شي حاجه انت غادي ليها وانت باغي تمشي ليها راه غتعطي فيها. شي دراري شويه كيميلوا، شويه كيباغي دغيا باغي الفلوس، دغيا باغي، راه كاين اللي 3. لا ما يطولش اخا الياس، ما يطولش، انا نجيكم والله ما يطول. اي واحد يدخل على ود الفلوس الله ما يطول، والله ما يطول. هادشي اللي كاين، خاصك تدخل طالقه. واخو الدراري زعما الدراري كاع اللي تيستريمي وراه شوف شي الدراري اللي دابا تتشوف، والله اخويا لا عرفتهم انا زعما سنين تيستريميو بلا ريال بلا جوج، حبا في stream، لعبوا فورتنايت، فيفا قبل ما تكون الدراري مصورين نقول شوف، راه مصورين نقول عليكم كلشي درنا داكشي راه حب في البدايه، ولكن راه الدراهم قطر راه زوينين، راه ما كنكذبوا على بعضياتنا. ما فهمتيش الفكره اخويا، ما فهمتيش الفكره. لا فهمت الفكره، انا نقول لك علاش ما فهمتيش الفكره. اول شيء الطريقه اللي بغيتي انت، وانا argumenter لك، انا argumenter لك علاش فهمت. انا نشرح لك ماشي مشكل. كاع درنا des projets في حياتنا في البدايه oui عن حب bien sûr، ولكن ملي ما كانوش فيهم فلوس اغلبيه بدلوا المسار ديالهم. شوف انت ما عرفتش، انا كندوي على راسي فهمت. ملي كدير حتى راه streaming راه كاين اللي بدا في 2012 2013 عن حب يا، ولكن واحد الوقيته كتمشي عندك واجبات ديال العائله وكاين اللي باغي يتهلا في باه ومو، وكاين اللي باغي يتهلا في عائلته. الا ما كانوش هادو بجوجهم. نحاول كمل الجمله، ما كملتش الجملة ودابا ما كملتش الجملة الدراري. نقاطعوك حتى دابا تتعرض اش كدير هنا، خلينا نكمل. كمل اخويا، كمل غير الجملة اللي بغيت نكمل. هو لما كانوا شي بجوج ما كتكونش مزيانه، خاص يكونوا بجوج، كان الحب والفلوس بجوج. sinon راه بقيتي على حب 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 راه غادي تغرق في الكريديات وتغرق الفن. وخلاص تسوى فن، تسوى اي حاجة. نطبقوا الحوار. واش كدوي على الفن؟ اي domaine، اي domaine ديرو من قلبك وعزيز عليك. اي domaine كاين في هذا العالم، هذا العالم الغريب، لا كان داك ال domaine انت باغي تبدع فيه وباغي تعطي فيه وباغي تكون فيه فنانة، خاصك توهب ليه روحك. خليني من العائلة وخليني من السفر وخليني من الميريكان وخليني، كتوهب ليه روحك. كتبقى في غرفة ديالك، عندك كتب ديالك، عندك PC ديالك، عندك الدوزه ديالك، مرتاح. خاصك توهب راسك ليه. نسى هذيك نمشي ناكل هنا برجر، نسى ديك دريه هنا، نسى مرة حنت هكا باش كيكون الفن وباش كيتسقل الفن. حيت ما هو الصقل الفن؟ الصقل ديال الفن هو العزلة والراحة. ما نقولوش النفسية، حيت النفسية تقدر تكون شوية من بعض. المهم الراحة، يلقى الانسان راحته، يفيق يفطر بالبايد، يبراك يتفرج في فيلم، هو حر يلعب فيفا، يدير اللي بغا في stream، غيلقى راسو مرتاح. راه كاينه العزلة الدراري. لا باغي تبدع خليك في العزلة ديالك، حيت داك l'entourage فين هذيك فين وديك كذا. حيت جميع الفلاسفة كاع اللي دازوا على هذه الارض والفنانين الواعرين كانوا كيميلوا للعزله. شي ياخذ واحد ال break ما بينه وبين راسو. علاش؟ حيت في ديك الوقيته اللي كتكون مع راسك، ديك الساعة هي فين كترتب الافكار ديالك، ديك الساعة هي فين كتولي بالك الصح من الغلط، ديك الساعة فين كيبانوا لك الناس، ولاد الناس اللي معاك، وتيبانوا لك ولاد حاشاك اخاي الياس، فهمتي؟ هذيك هي الوقيته اللي كتعرف راسك انت فين غادي. دابا شارب شي ريد بول اليوم اخويا داناس. دابا ما شارب والو خويا، الله داخل من الخدمة خاي المغرب. دابا المغرب بلادنا جي على واحد التظاهرة اللي هي عندنا كاس افريقيا هنا في 2025. كنبان بحال شي برلماني باغي نغسل لكم دماغكم ياك. كاين تظاهرات ديال كاس افريقيا 2025 والمونديال ديال 2030. حنا ك streamer خاصنا نجيبوا اصدقاء. لا عندك شي واحد بحال كاسترو تجيبوا للداخله يجي تا هو باش يعرفوا المغرب زوينة، باش الشعب الامريكي يجي ويعرف المغرب امين. خاص نعاونوا بلادنا كما هي معاونانا. فاش معاونانا بلادنا؟ الحماية، عاطياني الحماية لاي مواطن في العالم حاليا كيبحث عن الحماية. حنا عاطيها لينا بلادنا، الحمد لله ونشكروه. اذا خاصنا نضافروا الجهود. ولا كاين شي projet بحال الصابيري دابا راه واقيلا خدا شي 3 المكازات في مراكش مزيان. والله يلمتهم، الله يلمتهم، والله يخدموا ولا غادا مرة. شوف دابا نحول، دابا دخل لي الصابيري في ال serveur. راه قلت راه شوف واه الياس راه والله ما نخسر شي واحد، انا اقسم لك بالله. ولكن بغيت نشرح بدل serveur جديد publicité ولا حسبوها كما بغيتو. serveur جديد جاي الشهر الجاي serveur جديد. شوفوا بعدا نقول لك واحد الكلمة، شكرا للدراري اللي كيخدموا وكيصاوبوا داك الشيء. انا الياس بغيت نقول لك واحد القضية. شوف نقول لك شي داك الشيء اللي عرفت شي داك الشيء اللي كيديروا الدراري، اقسم لك بيمين الكعبة والله بعض المرات، والله يا خويا 4 ايام 5 ايام. عرفتي داك الدباح تا هو هذاك راه باغيني في serveur ديال جيت، يعني هو بغيت ما عرفتش الدباح راه هو الثاني في كيك، راه هو الثاني سعودي، راه باغيني دوا معايا قال لي هذوك ال level الاخر تبارك الله، ال level الاخر تبارك الله. لا قلت لي انا مع ولاد بلادي مع الصابري ومع رياض. هذوك ال level تبارك الله. اللعيبة هذه اللي قال الياس الله الا قلت هذاك الموضوع. لا خويا حنا من ساهل في رحله الادمغه، فهمتي؟ دابا لا شفت الخدمة ديالهم، نحاول نت inspira من الخدمة ديالهم تبارك الله. واحد لا شوف الفنان عمره ما كيت inspira. الفنان خويا الياس ناقصنا عندنا الطاقات، ناقصنا عندنا لا داكشي يكتسب. مثلا ويكتسب اخي الياس راه فلوس. لا ولكن خاصك تغدي راسك شوية الياس، فضروري فهمتي. مرة تشوف هنا تشوف هنا، من بعد كتخرج تشوف الفكرة ديالك. قبل ما تخرج حتى لهذا الشيء. راه قبل ما مثلا البناي كيبغي يبني الفيلا ولا الدار راه كيدير الساس وكيشوف وكيوقف وكيقول هنا هاد الشرجم خيطول هنا. قبل ما تبغي تدخل خاصك تكون انت déjà مهيئ راسك وديما واخد العين. ولكن راه خاصك البناي وخاصك tâcheron وخاصك l'architecte وخاصك هذا الشيء يلاه بدينا كنكونوا فيه. كندوي انا على كل شيء، على الراس كبير اللي غيبنيها، فهمتي؟ غادي déjà انت مغدي الافكار ديالك، ماشي تجي دير شي حاجة بحالهم. متفق معاك الياس، ولكن راه صعيب، راه صعيب. تقدر دير شي حاجة احسن منه. واش شفتي ال site internet ديالهم؟ واش شفتي؟ راه خصك تشوف ال site internet، راه تخلع. ويلي عرفتي بشحال كيخلص؟ راه والله تتخلع. عرفتي بشحال كيخلصوا؟ دابا ملي كتبغي تدخل ال serveur كتدخل نيشان، هما عندهم ال queue priority، ça veut dire ما غاديش الصف وتدخل نيشان serveur. عرفتي بشحال كيخلصوا للشهر باش تدخل serveur؟ 1000 دولار للشهر باش تدخل ال serveur ديالهم نيشان. ولا بان ديال المراعي. راه وصل لواحد ال level شوية صعيب. 1000 دولار الشهر الواحد هي باش تدخل ال serveur دغيا. 1000 درهم؟ هادي 1000 دولار. 1000 دولار. مليون. مليون مليون. واو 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 واو. الا بغيتي تهضر غير مع admin، شوف شوف، ولا بغيتي، شوف الياس، الا بغيتي غير تهضر مع admin راك مشكل. بغيتي تهضر مع admin خصك تخلص 30 اورو باش يجي يهضر معك admin يقول لك السلام عليكم. وبغاو يدخلوني معاهم ال serveur، لا معاهم. قلت لهم لا. الا بغيتي تبدل غير سميتك وسط في GTA RP، بغيتي تبدل سميتك كتخلص 40 اورو. الا بغيتي تبدل، وصل لواحد ال level شوية كبير، فهمت؟ انا راه كنت بيض انا في صغري، حتى شكون اللي حرق ليا وجهي؟ راه الشمس ديال بلادي. واش انا نخلي بلادي تم نجي نلعب انا مع ولاد بلادي GTA RP؟ دخل لي اخويا الدراري كاملين GTA RP، وراه اليوم كاين مرحبا محكمة. باي واحد. يلا. مرحبا كاين بأي محكمة واحد. وكاين القرطاس و كاينه مسابقه. مسابقة. مسابقة. ديال ال ping-pong، ping-pong. ديال الاسئلة الثقافية ديال اللي كتخص بالكرة في المغرب وكتخص بالتاريخ في المغرب وكتخص يا كاينه مسابقه. قول اقسم بالله. والله اقسم بالله. اولا بعدا كل شيء دابا اللي كيشوفكم في stream، لا اللي كيشوف احمد، لا كيشوف نحول، لا اللي كيشوف بوقصعه، لا اللي كيشوف رضا، رضا شوية حكروا عليه، لا كيشوف رضا، لا اللي كيشوف خويا داناس، نبغيكم تدعيو مع جميع السجناء اللي في المغرب دابا راه الله يطلق سراحهم. الله يطلق سراحهم، الله يدير لهم شي تاويل الخير. دايرين دابا برافو. الله دايرين شي فيلم مغربي ولا شي حاجه، مساكن كيتفرجوا، وخصوصا ديال سيدي موسى وديال الامني بالضبط، وبغيتكم تدعاو معاهم باش الله يخفف عليهم، والوقت ان شاء الله مسالة وقت ويخرجوا ان شاء الله سالمين غانمين لوالديهم. بغيت كاع الدراري اللي في الشات عندكم يدعوا معاهم الدراري. الله يطلق الله يطلق سراحهم، هادشي اللي كاين. انا واخا نبغي نشرح ما غنعرفش، خاص داكشي يتشاف كيفاش دابا الرولوات فرشين وكيفاش بنادم كيتعشى والتلفازه وهذا كيقول هذا ما تنوض الفجر، ملي كتنوض كتشف عليا وشي حوايج طارين تم. بغيتكم تدعاو معاهم الدراري باش يخرجوا. شكرا. صراحة اخويا. طيب شو ديك البلاصة ما تبغى حتى شي. صعيبة صعيبة ديك البلاصه، صعيبه. الله يطلق صراحة. الياس عيط اخويا داك الحمار ديال الفودكا، الله يحفظك الله يحفظك، عيط لي في انستغرام. دابا 48 ساعة. دير ال veto، دير ال veto، دير ال veto. دابا حق الفيتو راه دابا اللي كيدير حق الفيتو خاص يكون عنده الجهد، فهمتي؟ حق الفيتو انا كنخدمو. ديرها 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 بوجه اللبن وعيط. عرفتي اش غنديرو؟ انا نصوني غنتلاقاو في GTA RP. دابا غتعرف كيفاش تدخل احمد وبوقصعه ودانا. يا هو easy هذاك الشيء easy. صافي، دابا شكون اللي بغى نمشي نطحطح والدينا ام الكلب فيفا بما دخلكم ونمشيو GTA؟ انا نقدر ولا انا ماشي مشكل. لا لا والله لا. شكون اللي انا عندي شوف عندي team عيانه بالرجوله ما لاعبش من طح والدين ام الكلب فيكم فيفا بما صوبوا GTA RP؟ رضا. انا كنتبرع. صابر ولا دانا ملي كتلعبها ب clavier. بوقصعه كيدور في عيوناتهم كيسمع فيفا.